كميت وعلو تخاتلتي مدبات مأكل جول سبورت نلومي ربع سران جعتن حملة زدالنا يوكال ايزور تحستو علتاو زينات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبروت نعدم. انجليزاويت كلب تشيلسي بحد معلتنا تقعي كلب برايتن دانويل بيكن اكافافال كلب برينتفورد جوردان هيدرسون نمفرام وعلات فتسمام بحسابات حدش سلطاني تشابي الونسو تدرخ زلا تشيلسي قد محجي زنبر من السياد تتصاوت زتوكر استراتيجي مسغار بسور بتخاو من قد بمقيار نز ترغاغو صناي بريمير ليج عوت زمزغبم نمرحنت تا غانتا زحغز بعد معبيز ولو تتصاوتي نام مقير كراون تان مصنبار كسرح وسينا لام ابز حرفه ساعات استفصم وعل دانويل تشيلسي نزور 35 عمتات قعي نمفرام مس كلوب برايتن اندوف البيون بزي تقلص كفليت سممع فصيمالا دانيال بيك ساب سنه 2028 مس ستانفورد بريدج زرخبون 2 عمت وعل تسامعلهم برايتن دانيال بيك ناب تشيلسي تقعيزو حكمنا ومرمرا كغبر وقعو فقاد هيواتو بمهلام اف هونغ كونغ نزكايد قدم وددر نابتا غانتا قصنبر تسبيت يقبرلهم بزي كازي وعل دانيال بيك دحر مززام قدمي قل ساعات دما وعل جوردان هندرسون كم زفصمت ترغاغيصلهم ازود 36 عمت انجليزاوي اكافافالي بنصا مسرح مسغار ناب تشيلسي صنبر مهلاوي نغار جوردان هندرسون مس برينتفورد بحبراو سممع بمبصح نتي زوور منقدن مسراغيلوم وعلو حد عمت قديمو كوقالصو وسينوم كيلا مسغار تصاوتي فابريزيو رومانو نتو علات هير ويغو الى بمرغاص هندرسون دغلت عمت تصنح وعل تسامعو افكار باوان حكمناو مرمرا كغبر مدف تتحيزو يركبم يكون امبر جوردان هندرسون او وددر وانج عالم 2026 كاب زغاطمو مسبرتي دابز حاويلو زلوان بغزبت ناف قدمه وددر مستاق لباي كصنبرنيوم دانويل بيكن جوردان هندرسون بغنداب تحتي تشابي الونسو سرعه تصاوتي بريمير ليج كون زيكونم كم تاكتيكاو تصاوت غانتان اگدستين مقير كرام كوينم كواسيوم زي كمزيلن كله استراتيجيا سلطاني تشابي الونسو كم تاب جرمناويت كلب باير ليفركوزن زهنصا غانتا زمسل كوينم كم بالغرانيتشا كازا مسلو غرايم تصاوتي بمفرام ازيا نفعتي بمنسياتن عبيتن تصاوتي زقمت غانتا صريح منبارو اب غمتاتيوم اب انجليزاويت كلب تشيلسي كدغمو يسرحلهم جوردان هندرسون كم بعل موسيس كاسيدو روميو لافيا انزو فرنانديزن زامسلون اشت تصاوتي تمكرو زلو شفان كوباميوم عبدر بيفوت ابز تكملو قدا سلالف ادمام زسما مع تصاوتاي مخانو يمسكرلهم دانيال بيك بوغونو ابلعلي جا بيدرو كم اماراتي شوتات بريمير ليج زمزغبن كم قندات قاي قطر تشعات كوينو مسمر متقعت كمرح يخل وي دما صوتان متسسار اعميقو كورد زغل تصاوتايوم كوس اقر عالم ناف كوينات كيمرح زسق اللومي اب محبراو مرخبيتات يغن اب عبيت معكنا زينا سبورت كقاواح يسمع اللوم بريزيدنت فيفا جاني انفانتينو نتم كلتميتن عصر تحدن ابالات فيدريشن كوس اقر عالم نتازيو اكاتعي كوين زلو وددر وانج عالم ب10 بليون دولار زقمت واقا بناي بحت سبصقا كون نستبقس حساب دقفهم كوك ساب عصر تجعت تمسكرم 2026 نمودا تعدل هيبوام اتستصحف دبدابي كم زملكتو نتي سممع زصرغو فدريشنات نص وقفهم كساب 4 مليون دولار مولا كرخبيوم بانصارو تم نتوتن زنصغو ويكا دغف زيهابو فدريشنات دمام برتوع فاينانساو مقصعتي كم زغاطموم 10 مليون دولار طرح كرخبو مخانوم افليطلوم بزيكازي بريزيدنت جاني انفانتينو قند علامه نايتي تلمي ديموكراتيزيشن علماو معبال كعس اغرن نمموال مخانو يزغلصم ازي زدل زلو دمصي ببزحين ترات صديقو دمام كاب حد طري 2027 جميرو بغصبت 10 مليون دولار زغمت علماو مولا باكيج كوهابيوم فيفا فورورد انتربرايز نخلو نقداو سرحات انت لايفنو سبونسرشيب تيكيت مهابن مسل فقدن وانج علم دك تبعاتيو دك انستيو منسيات غن وانج علم كلوات كم محدريوم فيفا اموداتا زعمت 4.2 بليون دولار نمكاب ناي دغن بحتاو 40 كساب 10 ميتاو زخون بصحيت نمشات علامه غيرو كم زلو يزغلصم انفانتينو فيفا ابورد زبزح دمصي كعقبن ابلل حقታት كعس اغري قرص وددرن اهغراوي مقوصارن فصم سلطان كم زحلون يامن ازي نيكلوراوي بومب زبل امامه او وشطاوي علماوي محدرا كعس اغري قلطوف كينات حد اسيبلوم
كموصيت نايزي محبر كعس اجر اوروبا تمامه ام محدرت تكالات كعس اجر يفصيمم كسغرو زيبلم مسمر كم سغر زلو بمغلاص النفس محدران كعس اجر ننقدي نبرت ايكونن كبل اوجوم بزيكا زدما محبر كعس اجر اوروبا ابز سمن حصص اخيبان مكياز حنصصو مدب يقالات فلوم زكا هاغرات اوروبا ابوان جعلم كيساتفا كساب كغدا زخلكل حاويسو كبيد حنان اي مفداي سغمتات كوسد يزتلوم قال اكايرتن نغفتن كعس اجر دما ازي وسانه ندخاتات فدرشنات انصار ناي نوح غزي ربحاتاتهم دمصم كون مغداد استدالو صورو يغبو كبل يገልጽوم ازي طرح زي كون دما اتوم نغفتي ناي بحتي او فرتين فيفا ودرات زياده كسفح وي دما زلعل ربحا نمركاب كبلوم بترغاغامي صوتات كايرت صاطي كغبرو اليوم زبل سكفتالوم كابز حليفو صبصبات كم زحبروني انفانتينو اب 2031 ناي موداتا سلطانو بريزيدنتነት فيفا بزاز ملوان فيفا فورورد انتربرايز اتاو زلو كوميشنر كفتر كم زغل يحبروم كموصيتون بزحات تنتنتي دغفتي كالوت حلفتي كعس اجري نزا حساب نخعس اجر عالم زغتل موعت زيبلو حساب كبلو كغلصو يسمعلوم ازي كمزيلن كله اتم 211 فدرشنات فيفا اب 6 غجله تخفيلهم اب كاف مالت اب فدرشن كعس اجر افريقيا 54 ابالات اب فيفا مالت اب محبر كعس اجر اوروبا 55 ابالات كلهم اب اسيان استراليان 47 ابالات اب كونكاف مالت اب سمين ماكلي امريكا كاريبيان 41 ابالات اب اوشيا 11 ابالات اب دوب امريكا دما 10 ابالات اللوم كابزوم 211 فدرشنات نفسو كفهم ابزخنا ناي فيفا وعلام لك حدا دمص اللوم زمالت دما ناشتو دسيتات هاغرات كم عبيت العلا حيلان هاغرات كعس اجري ناي دمصي حيل اللوان نابقال زينام سنسجر جوران تيمبر كابتي كلب ارسنال اب اسبانيا تكايدو زلا ناي لممد معسكر وصيون اب لندن مملاسو غداي مسبرت يزبل ورتات كوان توصم منچتاتن ጋዜጠኛታት ግን حدش ناي مسبرت زغم كم زيغاطمو አረጋግጾም ሰብሰባት ቢቢሲ ስፖርትን ጋዜጠኛ ሳሚ ሙክቤልን ከም ዘመልከቱም ነባድ እንግሊዝ መምላሱ ቀጻልነት ሕውየትን ምግምጋ መደብ ተገብረሉን አቀዲ መስተወሰነ ቆጽራ ሙኻኑ ይሕብሮም እዚ ተኸለኸላይ ኣብ መጀመርያ ናይ ዝክራማት نوشتو مطبحتي شمتي غيرو بمنبروم ابزوانزي صنع ناي محواي مسرح مكتتال يغبرلو كمزلو يحبر زي صقم ننويح اوان صنحه ناي شمتي غداي كوينوم اموداتا زحلف عمت كيساتف زغددن ابوان جعلم كاب صوتاو صاي زغبرن صقم دمايوم جوران تيمبر درون اب سعري تمليسو لممد يغبرالو زمعراف حكمناو مرمرا اب لندن مستزازم دمام ناب اسبانيا تمليسو نابتا غانتا كصنبر تصبيت يغبرلو بزيكازي ارسنال ابزمص قدمه وددر محزنتاو صوتات قدم 16 حسن انصار مانشستر سيتي تكايدو ناي كوميونيتي شيلد صوتا افغطم كره تسبيتالو ويليام ساليبا بسنك مهرم تحقن نوح اوان كاب صوتا وصاي كخونن كلهم ابوان عالم استساتفو تصاوتي كمبال ديكلان رايس بوكاي ساكا زامسل وسنت تصاوتي كبهغراو سراح دونغم بمملاسهم دمام مجمر ناي زعمتو سبورت كسانو تخوللهم ابزيناتات كلب ارسنال كلنا زاغانتا ناي ماكل تخلخلاي ايطالياويت كلب كومو جاكوب رامون ابناي مسغار مدباتا بوغي وسيخاتو كمزلا تغليصوم ويليام ساليبان نوح اوان كاب صوتا كل مخانو زغلص اعناو زينا موصو سيبوم ارسنال لمسمر مكلخلا شفان مهاب صعرتاتا احيلاتولام فرنساوي تخلخلاي ويليام ساليبا افريقيا فصام وانጫ ዓለም 2026 አንጻር اسبانيا بزكايدو صوتا كبيد ناي حقوق مهرمتي ስለዘጋጠመን قدامت بعد اوارح نايز مصعمتو سبورت كاب صوتا وصاي كوينلوم ازي كمزلو كوينو جاكوب رامون ود 21 عامت اسبانيا وناي ماكل تخلخلاي كوينو اب تحت سلطان سس فابريغاس دمام افكومو ازيعوت كزي بمحلاف كلوبو ناب تشامبيونز ليغ اوروبا تحلف حقيزوام ابزو على استحلال خنغرات كله زخل دما تمسغار قتاوي ايكخونيوم از مالت ريال مدريد 50 ميتاويت كتباو مسلات رامون تونن سلازلايوم ابتا 2025 ناب ايطاليا ب 2.5 مليون يورو ساغرون كله زغبرتو ولدمام بزح ناي مملاس አንቀጻት አለዋም ካብዚ ተወሰኺ ኮሞ ቅድሚ ታሪኻዊ ኣብ ዋንጫ ቻምፒየንስ ሊግ አውሮፓ ጾታት ምክያዳ ክሽጦ ፈቃደኛ አይኩነትን
أفكال أماراتيتات كلب أرسنال قدم حجي نصا زنبره جون ستونس نمفرام دهاسيسا كوان تنبرت ناب انتر ميلان نمس غارغن وعل وديو مهلاو زفلاتيوم أفكال ولا كوا كلبات أواقع داغا روحقون تلوا تصاوتي أستون فيلا إزري كونساون أماراتس كلب أرسنال كوينو يغتسلالهم فرنساوي تصفو تصاوتاي كلب برموز إلي جونيور كروبي بزقاطمو كبيد مسبرتي لوم ربع متبحتي دحر مقباروم كاب 3 كساب 4 عوارح كاب صوتا وصاي كم زخون ترغاغيصوم زود 10 عامتات كاي كلب برموز تا كلب اب اوستريا ابتو كايدو زلانا كرامات لممد ابو غرو محرمتي سلازقاطمم نحكمناو غداي بقلطف نبعد انجليز تمليسيوم زين حدش سلطان برموز ماركو روز ابي انقفاز زخونه مسبرتي قدم مقطامم كروبي اب تحت سلطانيو نبر أندوني رولا أبزح لف عامة سبورت عسرت 3 شوطات بمزقاب بلوز أمزقاب شوطو تشرسكوين زازيميوم أب تاريخ بريمير ليج أب قدام عامة نزاها زبت سحنا مجمرياتو صوتاي بمخانون حدش تاريخ أصحيفو منبارو زذكريوم زي طرح زي كنا حاجوزنتا غانتا بتاريخ نفلم اوان شاي درجه بمحازن مجمريا غزي ناب ناي اوروبا وددر ناب اوروبا ليك تحلف حاجزيوم اجيكن بزغاطي موزل كبين مسبرتن توحده كساب ورح تكمت ويكا ورح حدار كاب صوتا وصاي كصنح تسبيت يغبر از مسبرتي نتاب ذكرامات زبال زنبرت صعو غمتات مسغار بوقعي دو زبليوم يخون بربر موز اقديما زي فرنساوي من اسيا غراوتو صاطاي نمشتا كم زي كنا صنع مرغص حيزا كم زنبر كاب بارشلونان زغربلا كلته وقعو عدمه كم زنصغتون يغلصم ازي كم زلو كوينو بزي قاطيمو زلو برموز اب تاكتيكاو اماراتيتات تمركيسا كتصاوتيام كم جاستين كلايفرت متقام ويدما حدش ب25.7 مليون باوند زفرمه الفارو رودريغوز اب تيكدا سلالفا كواهاد كغدديوم مانشستر يونايتد ناتقعي كلب تشيلسي ليام دلاب نمعداق زغرب العدل نزيقاتو كم زلا تقليصوم بمسرة تصبصاب غازيتا تيم توكن ياهو سبورتن مانشستر يونايتد عقلبا ابتسا علاماتات كيراتوم زلا تصاوت تيك تتكرون قلام نزود 23 عامتات قاعين مسغار فقادنيا ايكونتن كبلا يقلصام كلب تشيلسي ندلاب ناب عداغا ناب مانشستر يونايتد بمقراب يونايتد غن مس بنيامين شوسكو بغت تازوادا درات قاعي سلتدلي نزي سممع كيتسعبو وسينا كلب تشيلسي فلما مانشستر يونايتد رتيعا ندلاب كاب إبسويتش تاون ب30 مليون باوند فريماتهم ازيو تسفا زغرصن بمسبرت ستاسيولو ناي مجمريا عامتو سبورت بمحلافكا افكلو تدرات 41 صوتات كلته شوطات طرح مسكيبهم ازي كمزيلن كله اب تحتي حدش سلطاني تشابي الونسو ليام دلاب كاب ادلاينت تا كلب ترفيو تقصيروم ابز حجوان كلب تشيلسي نقديمات كاي كلب برايتن دانويل بيك نقدماي مرچات كاي جاو بيدرو متكاتان مهابزس دمم وعل كيرا ودياتو لكم زلا تقليسيوم مانشستر يونايتد كابز ديليت توصن كلا قالوت كلبات بريمير ليج كم بعل ايفرتون نوتنغهام فورست ليدز يونايتد كن نزي انجليزاوات كاين مسغار ركب صني حوانيوم موداتا فيفا مزازم صوتا وانچ عالم بسبين دحرز تزازم صوتا زنبره كايدا انصار ارجنتينا ناي ديسيبلين مسرح كفيتو كم زلو تغليصوم زحلف سومن اما حدار اكال كعس اغر عالم دحر ناي موداتا فيسكا ستاديوم نيويورك نيو جيرسي تاي كم زغاطه مزغمغم عقاب حق ديسيبلينن سنه مغبارن مزيزون يريوم እዚ ምክንያት ድማ ሓደ በባዶ ድሕሪ ዝተፈጸመ ውድድር ብዙሓት ተጻወትቲ አርጀንቲና ናይ ድሕሪት ሰራሕተኛታት ምስ ተጻወትቲ እስጳኛ ባሲ ኣትዮም ከም ዝነበሩ ምዝካር የድሊ ፊፋ በመሰረት ለባዋ ዓቃቢ ሕጊ ንአርጀንቲናውያን ተጻወትቲ ንናሁኤል ሞሊና 2 ገበናት ንሊያንድሮ ፓራደስ 3 ገበናት ከምኡ ድማ እንተሓጋገዛ ስልጣን አርጀንቲና ሮበርቶ አያላ 1 ገበን በመሰረት አንቀጽ 14 ሕጊ ዲሲፕሊን ፊፋ መጥቃዕቲ ፈጽሞም ብዝብል ክምርምሮም ጀሚሩሎም ብዘካዚ ሞሊና በመሰረት አንቀጽ 14 ዘይ ስፖርታዊ ባህሪ አሪኻ ብዝብል ሓደ ገበንውን ናይ ዲሲፕሊን ስጉምቲ ክውሰደሉ ይኽእልዮም ወድጋንቱ ቲያጎ አልሜዳን እስጳኛዊ አካፋፋሪ ጋብውን በተመሳሳለ ጥሕሰት ተኸሲሶም ኣለዉ በመሰረት ሕጊ ዲሲፕሊን ፊፋ ተጻወትን ሰበስልጣንን ብዘይ ስፖርታዊ ተግባር ብውሕዱን ሓደ ጸወታ ተበዚሑ ድማ 3 ጸወታት ክቆጽዑ ይግደዱ ሰላም ክትታልኩም ነመስግን ሕጂ ዝብልናይ መደባት ስፖርት ነዞም ክንካተተሎም ጸንሕና ይመስሉ ነይሮም ኣብ ዝቕጽል መደብ ካልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ
ኣብዝለናዮ ሰላምን ጥዕናን ንኹልና